ابوي على اساس ابوكم زعل، مو ابوكم. يا ابي، ابوكم منا الي؟ لا، منا الي. بالمناسبة لي تختار منها. شنو الزواحف؟ زواحف مو تقين مع زحف، ليش مثل انا اب الزاحف تمساح. لا، انا مو. على نفسك، ما عندك حجة تمشي بيها؟ لا والله، عندي سيارة جار جار. حبيبي، روح الماما. ماما نايمة هسه. يا ماما، يا دادا، يا عمو، الرقم. يا رقم تريد؟ ثلاجة. كان عندي رقم الماطور. والله جديد. ابو الكوب نجي. بعد شوف، هذا ما شيء، ما بديت، وهذا اللي اخذنا ناخذ علامة. خلي نروح نراقب. باعي، هاي شلون نتحارش بيهم. صدق الله. باعي، الأسد. ممكن لدينا حاجة ترى. ليش جوال بنات؟ ليش عندي؟ ما عندك اخوان؟ لا، ما عندي اخوان. تعال تعال، الحلقة علي الزواج. تعال تعال. اسفين. اوه، شنو الزواج؟ بنات قامت تسحب على ولد؟ تعال، اي، ليش لا؟ تعال، هاك هذا رقم بارتك. لا لا لا. تعال، انت المستفاد، يعني زحفه وانت المستفاد. تعال ابو الاسود، تعال تعال. اقول له لا. حبينا.